mesdames, ça va? Vous allez bien? Couchez بخير, صحتكم لاباس? Tout va bien? Alors, comment ça se passe? J'espère que ça se passe bien pour vous. Alors, تسولوني وتقولوا لي الجمل علاش دايره نضاضر حيت كنبيعهم. فوالا. غير بوغ éclaircir واحد الحاجه. دابا انا ما كنبيعش. بوغ لو مومون انا ما كنبيعش. راكم عارفين كورونا وما يمكنناش نحلو ولا نبيعو ولا حاجه طبيعيه تقول لي داكشي كله حنا عرفناه حفظناه. مي انا لو كونسيبت ديالي كنخدم على بغيت نخدم على لاشين ديالي. فوالا سا سو ني كان ديبي. الوغ دوكو ملي كاينه لوبورتونيتي وحيت السلعه كلها حيتها من المغازان لبسها عندي هنا للدار قلت بوكوا با فيغ كازيمون فيديو باغ جور ولا دو جور ولا هذا نوريكم شنو عندي. الوغ تيلمون كو انا ديجا بعدا كنت في الدار اي كتعيي ما تشقاي وطيبي وتنعسي وتفيقي وهذا. قلت دوكو بوكوا با فيغ اون فيديو نوري لمي كليونط ولا مي زابوني حتى هما يشوفوا كيسكو جو فون. الوغ اي لو كونسيبت ديال هاد لي فيديو راه ماشي البيع غير بور اتر كلير افيك فو. انا ان شاء الله راه ما غاديش نبيع وما غاديش والو، ما كاينش البيع حتى وكان يسحيد لو فيروس كورونا. وانا حليت لاشين في هاد لو مومون اللي كاين هاد لو فيروس هذا. مالوغوزمون حليت ان موفي مومون مي سي با غاف، كل حاجه بهذا ديالها. حنا ما عرفنا الخير فين كاين اي كي مارش دوسمون اريف لوان. فوالا هذا هو عندي لو كونسيبت ديال الحياه ديالي. لا جو ترافاي سور ماشين باش كنوريكم شي حويجات نتوما تحيدوا شويه نتوما خمجه على قلبكم شوفوا كيسكو جو فون. جو نو دون دو با دو بري، ما غنبيع ما والو ان شاء الله تاي وكان يحل تدا ربي ويتهز الوباء علينا. عاد اصلا مولا عاد خصني نمشي عاوتاني وان شاء الله حتى ترجع المياه المجاريها كوموندي عاد نقدو نديرو شي حاجه. مي دابا جو سوي ان ترافاي جو سوي ان تران دو ترافاي سور ما شين. هذا هو عندي لو كونسيبت. فوالا ميدام. الوغ فوالا عندي هاد لا مونتور هادي اللي كنجيب. هاد دي مونتور كنجيبهم ديال الشوف وكيتباعوا كانوا يتباعوا قبل ما يوصلنا هاد لو فيروس هذا. هادي سيت اون مارك معروفه اي دوكو ها الحجيره ديالها اللي معروفه بها. هاد لا مارك سميتها اس، كتبدا باس. فيها هاد لا كولور هادي وفيها لا كولور بلو. سي لا ميم كولور، سي لا ميم مونتور غير هو فيها هاد لو بلو. سي ان بلو بحال قلت الكاميليون. فوالا فيها هاد لو نوار هذا حتى هو وفيها حتى هي حجيره. هاي نوريها لكم. ما وريتكمش الحجيره ديال هاد لو بلو اللي وريتكم بحال الحجيره ديالو. فوالا ما وريتكمش اون فيت عاوتاني ميم هاد لو بيج شو كيكون. ريغاردي سي ان بيج مارون بيج ولا لبستيهم في عينيك كيعطيوك الكحل. عندي هاد لا مونتور حتى هي هنا عندي لا كولور اوبرجين وهنا كاين ان فيو روز. دونك لو رابيل كاين في لي برونش. فوالا شفتيو. وهذه اللي دارت فوالا هذه تبعت ديال لا مونتور بزاف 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 كتباع باسكو كتمشي مع كاع لي فيزاج. اون فيت دابا لا نوفيل طوندونس ولاو خاص الحجبان يبانو من هنا، ما تكونش المونتور اللي هي طالعه كتخبي على الحجبان. خاص المونتور اللي كيبقاو شويه الحجبان باينين اي لي خفاف. هاد لابيغ هادي خفيفه. علاش ديجا عندي انا في لي مونتور ديالي كلهم واخا كو سو سولير ولا لي مونتور ديال الشوف. هاد البلايص هادو فين كيتحط عليهم فين كنحطو مضاد على المنخار ما كيكونوش ديال الحديد. دوكو كناخذهم هكذا ديال لو بلاستيك باش ما يضروش الانسان. لان ديجا ملي كتخرجي من عند لوبتيسيان ولا من عند لوبتيسيان كتخرجي كتلبسي نظاظر ولا كتبغي تفرجي ولا هذا خصك بزاف واحد 10 جوغ من سيمانه حتى 10 جوغ عاد كتستانسي بالشوف. كيديروا الدوخه كيضروا كيحرقوا. الوغ دوكو انا من بعدا من هنا ميم انا ديجا ندير نظاظر ديال الشمس وملي كيكون عندي هذيك القبطه هنا ديال الحديد ولا ديال هذا كضرني وديكو كضرني مور ودنيا جي ترو مال كيجيني كضرني في ودنيا. سي بور سا كو انا كاع لي مونتور ديالي كو سو سولير ولا اوبتيك
كيكونوا عند هاد الحطه هذه كتكون ديال البلاستيك. عندي هادو سي لا نوفيل طوندونس اللي كاينه في 2020. هادو كومونديتهم من لي سيت. فوالا فيهم بزاف ديال لي كولور، فيهم 3 كولور. avez vu c'est un beige. هذا en fait c'est un beige marron. فيهم هاد لو بيج وفيهم لو بلو، فيهم لو نوار. هادو فيهم دو كولور، هادو فيهم هاد لا كولور هادي. اي سا سبورت ميكس كيلبسو مع رجال وعيالات. وهذا سي لو مارون. alors que ce soit garçon ou fille, des jeunes filles ولا دي لي زادو ولا حنا براسنا حنا راه كيجيونا هاد البنات كيجيونا اي سي دي باسبارتو وخفيفين بزاف، ما كيحرقوش ما كيضروش. كان عاوتاني هاد لو موديل هذا اللي فيه عندي لوينات. الوغ دوكو عندي هاد لا كولور فيها لو نوار باش نبقى ليا الوقت باش نلبس ندير لو فولار ونوريكم. فيها هاد لو غري، عندي هاد لو بلو كيجي مانيفيك، هذا تري جولي، هذا غزال هاد البلو هذا. عندي هاد لو مارون حتى هو فيهم. هادو كلهم كوموندي من لو سيت. وعندي واحد النظر ديال واحد المغني معروف، سيس فوالا. الوغ هادو كيلبسوا ميم البنات، كنشوفهم كيلبسوا دي جون دي زادو، كيلبسوا بنات كيلبسوا هاد لا مونتور هذا ديال هذاك لو شانتور. فيهم لو مارون وفيهم لو نوار. فوالا فيهم دو كولور. الوغ باش نسلب واحد شويه غادي نوريكم واحد لي مونتور هادو تبعوا عندي تخرجوا كوم دي بتي بون شوكولا. هادو خداتهم ديديكاس صابرينا ديال فورباك، خدات من عندي هاد لا بير دو لونات و نجاة ديال اسي. خداهم عندي هاد لا كولور وفيهم هاد لا كولور هادي، هادو توركواز. avez vu فوالا. انا غادي نعاود نلبس لكم الباش باش تشوفوا لي برونش كيفاش كيجيو. فوالا انا جايه الحاجه جميله، انا نكمل هادشي وانا معكم في الفوله تاكيت سورتو با. وعندي هادو حتى هما تباعوا ليا بزاف. هاد لي بير دو لونيت سي اون مارك ايطاليان، جو كاشي لا مارك. فيهم هذا سي ان غري بلو بلو غري، ما عرفتش كيفاش نقول لكم، كيفاش كيعطي واحد لا كولور مزيونين، كيجيو مزيونين. دابا مع ان شاء الله رمضان لا ربي يسد الوباء ساكاش من المراه كتخرج كتقدا ولا هذا. انا عندنا ديما الوجه كيكون بال ما كنديروا والو. الوغ ساكاش ساكاموفل. فوالا نقربهم ليكم. ها لا برونش ديالهم فيهم هاد لو بلو وفيهم هاد لو بلون. هذا ديجا هاد لو بلو هذا خداتهم عندي السيده اللي في استراليا كتكون في استراليا وديديكاس ليها. كنصيفط كان ديديكاس ليك، سلمي على البنات اللي في استراليا وكنسلم عليك بزاف مدام. دونك خدات لو بلو هذا. فوالا هادو فيهم بلو اي هذا سي ان بلون كاسي، سي با دو بلون، سي دو بلون كاسي. Alors, qu'est-ce que je vais encore vous montrer? نوريكم واحد الشويجات باش نبدا ندوزو. عندي واحد لا مارك حتى هي زوينه. هاد النظارات هما تباعوا ليا بزاف، سون جولي، ولكن حنا فيهم واحد لا مارك ما غنبينها لكمش. فيهم هاد لا كولور وفيهم هاد لا كولور هادي. وهادو سي بوغ ليتي للصيف ان شاء الله، ملي يربي علينا هاد الوباء. هاد سيرتو هاد لي كولور كيخرجوا بزاف في الصيف، كيخرجوا بزاف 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 بزاف. شنو غادي نوريكم اخر؟ هي واحد لي بير دو لونيت هادو اللي سي دي فيغ بولاريزي. هاد النظارات هادو ملي كتكوني شاد الطريق ولا مسافره ولا صايقه عندهم سي دي فيغ بولاريزي
كيعطيوك واحد لو لون ديال، كيعطيوك واحد الشوفه زوينه في البعد. كتشوفيهم ديجا ماشي كتشوفيهم ديجا مع الشمس ملي كتكوني صايقه ولا هذا كتعطيك واحد لا فيزيون بعيده. كيبان لك اون فيت كيبقاش عينيك كتبقاي ديري عينك بحال هكذا باش كتقدي تشوفي. هادو تباعوا بزاف ومنهم خدات منهم الحاجه جميله افون كورونا بيان ايفيدامون. ها هما لي لونيت وكيعطيو افي مارون اون 1006. فوالا. الوغ كيس كو جو في فو مونطري اونكور. هادي سيت اون مارك معروفه، ما نقدرش نوريكم لي بونش باسكو مطبوعين، حتى هي كتجي زوينه بزاف، كتجي زوينه. هادو تا هما فنيونين تري جولي. هادو خداتهم مدام كاميل، ديديكاس مدام كاميل، خداتهم افون كورونا بيان ايفيدامون. هي سيت اون كليونت فيديل او ماغازان بحال توت مي زابوني. هادو سيت اون مارك حتى هي معروفه، فيها 3 كولور، فهم سي دي ما بغيتش نقول لا مارك اون فيت، فيها 3 كولور ديغرادي. الا جيتو تشوفوها هما كاين هاد الشكل وكاين هاد الشكل هذا. فوالا فيهم لو ديغرادي اي لا برونش اون موف. دابا غادي ندير لكم لو فولار. جي بورط واحد لو فولار. الوغ هادو الناس بوغ ديديكاس الحاجه جميله اللي قالت لي دير لو فولار ورينا عافاك كومون سا سبورت كيفاش كيجيو. غادي نحاول نوريكم كيفاش كيجيو مع الناس اللي كيكونوا دايرين الدره. فوالا هادوك اللي كنت قلت لكم ما نقدرش ندور، واخا ندور شويه ندرق لكم لا مارك باش تشوف. غادي نقسم مع هادو اللي خدات حتى هي مدام نجاة ديال اسفي، خدات فيهم لو بيج، وصابغينا ساي خدات فيهم لو بيج. ريغاردي ميدام العيلات محجبات و ها لو بيج ديالو. شوفوا كيفاش كتجي لا برونش. المهم الشبره طالع ماشي مشكل، عادي جدا. ياك مريم؟ عادي عادي. فوالا دونك كيكون الفوله باش كيبانو اون فيت سي فغي. جمعة انا جا معاك الفولة نديرو ايوا ان شاء الله ملي غندير الحجه ان شاء الله. انا دايره عمره يا ربي، دايره معمره شحال من مره، وان شاء الله الا ربي كتب الحجه ان شاء الله غادي ندير لو فولار. داك المقام الا مشيتي حجيتي صافي فولار الانسان يديرو. انا راه فوالا من اركان الاسلام راه الحج. الوغ واحد يحج ديال الفولار صافي ما فيهاش. الوغ كنبغي نوريكم واحد لامونطو اخرى. شتي هادي كيف جات؟ هادو كيجيو زوينين. كيجيو فنين هادو ساكاموفل. شحال تباع عندنا حتى تبارك الله تباعو في المكازا، تباعو بزاف. هادو حتى هما عندي فيهم لي كولور تمشاو بزاف. هاد النضاضر هادو جبت فيهم لو غري، جبت فيهم بزاف ديال اللوينات. كاين فيهم لهنا لو غري من التحت، كاين فيهم لو بلو. جي بوكو دو كولور عندي بزاف ما نوريكم، ولكن ما بغيتش نطول عليكم اكثر من القياس باسكو سي بوكو بوكو. حتى شحال حاطه حدايا سي امبوسيبل. مريم عاطيه خدمه الصبح هي كتسحل فوق وسط في النضاضر هو نمشي تجرب. وهادو حتى هما كيجيو مزيونين. فوالا
انا جنسي سورتو على المحجبات كيجيو عندي باردون عيالات كياخذوا عندي مي كليون دايرين الحجاب اي سويت على لوغ دوموند فوالا باش يعرفوا كيفاش كيجي وعندي بزاف ميدام ما نوريكم. عندي بزاف باقي المسلسل التركي طويل. فوالا شفتي هادو عاد هما كيجيو مزيونين. شنو باغي اخر ما وريتكم؟ نوريكم واحد هادو كيجيو بحال دي ماسك تا هما ساكاموفل. ايوا مريم باقي شي ما نوريو. خلي المرة الجاية. خليو المره الجايه. خلي المرة ما الجاية. سخيتش ما سخيت يا لالا ما سخيت بالجمعيه. دونك هادو سي دي لونات لي هما سامبل هون نوار وعندهم واحد لي فيغ سي هادو سي دي فيغ بولاريزي. الا شفتوني لابساهم غادي يبانوا لكم في الكحل ولكن الا شفتوا لي فيغ ديالهم سي اون فيغ خضرين. هادو سي دي فيغ بولاريزي صحيين للعين. فوالا غادي ندير لكم بيان ايفيدامون لا نوفيل طوندونس 2020 ماشي ميم افيك لو فولار. يجيو غزالين. ما هادو كيجيو هادو فنين هادو تباعوا خداوهم الناس باسكو عارفين تبارك الله. دابا لي جون صلاح نبيع عليهم عارفين. دابا كيجيو لي مامون قسما بالله مع بنياتهم البنات اللي كيعزلوا لي مامون. الوغ دوكو ها انت شفتو غير لي غيبان مع هادوك شوف كيف جاو. اي سي دي لونيت سامبل عاديين. ماهو ديالو هذا سو لو مارون حتى هو صافي جولي. والله العظيم غير شي حاجه ان شاء الله بقات لنا شي حاجه ان شاء الله ونديروا الفولاغ ان شاء الله باذن الله. ان بلا ما ندخل فواحد الموضوع خليوه ديال الفولاغ والدين وهذا خليكم ابخي ان شاء الله. من بعد غادي نوريكم دابا هادو حتى هما كيجيو فنين. هادو كيجيو غسلان حتى هادو تباعوا ليا. شوفوا لا برونش كومون ايلي. شفتيو لا برونش كومون ايلي. فوالا وهادو حتى تباعوا بزاف تباعوا بزاف هاد لي لونيت هادو. فوالا شفتيو يجيو مزيونين ونيت سا بروتيج. وديما جو بريسيز سور هذا ما يكونش الحديد في لي لونيت ديالي. وهادو اللي جبت فيهم لي كولور كلهم فيهم بزاف ديال كولور ما نقدرش نوريكم بزاف انا غنطول عليكم لا فيديو. غادي نجرب لكم غير هاد لي مارون هادو. فوالا مادام نجا دير اسيد دات منهم البلو افون كورونا بيان ايفيدامون خدات فيهم واحد الزرق. اليوم عندي بزاف كاين بوكو دو شوز ا فو مونطري. بركه عليكم لان صافي الفيديو بزاف 18 دقيقه وشي حاجه سي بوكو. ما نطولش عليكم. نتمنى بالله تكونوا بخير. ولا عجبتكم لا فيديو وعجبكم لو كونتوني ديالي ديروا ابوني وفعلوا الجرس باش تطلع لكم شاك فيديو درت ان شاء الله تطلع لكم. ميرسي بوكو. علي خليكم على خير بسلامه. تري بيانتو.